يا شيخ؟ عوين رايحين؟ راجعين؟ عوين رايحين؟ عوين؟ راجعين متحدين. 4 أيام زي هيك هدنة، 4 أيام من أجل نرجع على البيوت، نشوف الدار ونشوف الحمام، نشوف الأكل وقع قضينا. دبابة دبابة. رجعنا لأرضنا يا الله يا الله. ناس بتحاول جمع ما تبقى من منازلهم. الله يعوضكم خير يا رب. تعال، كيف حالك؟ شو يا مريم، شو بتعملي؟ هذا اللي طلعت فيه؟ لسه. يسعد صباحكم يا جماعة.